وكأنه أراد تغيير الوجهة بعيدا عن مدريد كي يطلق العنان لما يملك من قدرات ساحرة، وكأن تواجده في معقل الهنود الحمر كان أشبه باللعنة التي أبت التخلي عنه إلا بالرحيل عن العاصمة. البرتغالي جواو فيليكس، وبعد أوقاته الصعبة هناك في ستيفاس متروبوليتانو بقميص أتلتيكو، ها هو يعثر على بوصلة تألقه في مونتجويك مع برشلونة. يمرر وينظم، يراوغ ويتحكم في اللعب، يصنع ويسجل، يحسم ويحدث الفارق الكبير، وحتى الآن هو أحد أفضل لاعبي الموسم الأوروبي بلا أدنى شك. جواو لم يكن هو أول لاعب تنفجر قدراته بعد تغيير ناديه، بل سبقه آخرون، وإليكم اليوم أبرز الأمثلة. محمد صلاح. عاش صلاح تجربة للنسيان مع تشيلسي تحت قيادة سبيشال وان بعد انضمامه من بازل ليقرر البحث عن الذات خارج ستانفورد بريدج. كان له ما أراد من بوابة الكالشيو، حيث تألق بقميص فيورنتينا ثم روما، وبعدما صنع اسما رائعا في كرة إيطاليا انضم إلى ليفربول ليصنع التاريخ في ميرسيسايد، فحطم الأرقام وبات النجم الأبرز للفريق، بل وقاده للمجد محليا وقاريا، كما أصبح خامس هدافيه التاريخيين وهدافه التاريخي بالبريمير ليج. إيميليانو مارتينيز. انقسمت فترة مارتينيز مع أرسنال ما بين تواجده كبديل دائم أو خروجه كمعار، ورغم حصوله على الرسمية وتألقه في آخر مواسمه مع الفريق، إلا أن الانتعاشة الأكبر لمسيرته كانت بالانتقال لأستون فيلا في 2020، حيث حصل على المركز الأساسي وبدأ بالتعبير عن موهبته الرائعة. قدم مستويات مبهرة نقلها أيضا إلى منتخب بلاده، إذ قاد التانغو بتميز نحو التتويج بكوبا أمريكا والمونديال، كما فاز بجائزة أفضل حارس في البطولتين وكذلك أفضل حارس بالعالم لعام 2022. مارتن أوديغارد. لم تكن فترة النجم النرويجي مع ريال مدريد في برنابيو كما تمنى، وقضاها اللاعب ما بين الإعارات أو الابتعاد عن المشاركة، قبل أن يظهر أرسنال كالمنقذ له في 2021، حيث انتدبه كمعار ثم بشراء دائم، وهناك تحول أداء مارتن كليا، حيث حصل على فرص كاملة في اللعب واستطاع أن يفرض موهبته، فبصم على مستويات فنية رائعة، ووصل إلى ذروة تألقه بالموسم الماضي ليعود بأرسنال إلى دور الأبطال ويتوج كأفضل لاعب بالفريق. حاليا هو أحد أهم وأبرز لاعبي البريمير ليج والعالم في مركزه. كيفن دي بروين. لم ينجح فتى سكاي بلو الذهبي في إثبات الحضور خلال فترته مع تشيلسي، كما دخل في مشكلات مع مورينيو والذي انتقده علنا واتهمه بالتكاسل في التدريبات، ليغادر كيفن إلى بريمن كمعار ثم فولفسبورغ نهائيا، فتألق بشدة، ثم كانت العودة إلى إنجلترا بقميص مانشستر سيتي، وسرعان ما أبان عن قدراته المذهلة، وبات أحد أفضل صانعي الألعاب في القارة العجوز، كما أصبح سرا من أسرار النجاحات المتكررة لكتيبة بيب غوارديولا، ناهيك عن أرقامه الرائعة مع التمريرات الحاسمة وألقابه الفردية المختلفة. أندرياس كريستنسن. يترك الدنماركي التأثير الكبير عندما كان لاعبا في صفوف تشيلسي، ما عرض برشلونة لبعض الانتقادات عند التعاقد معه في صيف 2022، بيد أن كريستنسن أجاد الرد على العشب، فقدم مستويات مميزة، وكان أحد أسرار التتويج بالسوبر والليغا في الموسم الفائت، حيث حصل على مركز أساسي وكون شراكة مميزة مع كوندي الراوخو ومن خلفهم تيرشتيغن، وما زال يواصل حضوره المميز في تشكيلة تشافي هرنانديز بالموسم الحالي. رودري. بدايات رودري مع فياريال ثم أتلتيكو مدريد كانت مبشرة، بيد أنها لم تكن بنفس توهجه الحالي مع مانشستر سيتي. انتقل الإسباني إلى سكاي بلو في 2019، وبلمسة رائعة من بيب غوارديولا تحول إلى أحد أفضل لاعبي الوسط بالعالم، حيث تصاعد مستواه تدريجيا حتى انفجرت قدراته، وبات قطعة لا غنى عنها في مخططات المدرب الإسباني، مساهما بذلك في هيمنة الفريق بالسنوات الأخيرة، كما لعب أدوارا حاسمة في بعض البطولات، على غرار تسجيله هدف التتويج بدوري أبطال أوروبا الموسم الماضي، والذي أنهاه بالحصول على جائزة الأفضل بالمسابقة. تطول القائمة بالطبع، وما أكثر هؤلاء الذين توهجوا وانفجروا بشكل كبير بعد تغيير أنديتهم، فهل تتذكرون أسماء أخرى بخلاف الأسماء التي ذكرناها؟